اهلا اهلا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. قبل كل شيء نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا. سمحوا لي على الصوت تاعي parce que مرضت، يعني مرضت يعني مرضى، الحمد لله يا ربي. نطلب منكم يعني تدعوا لي بالشفاء. راني احسن الحمد لله، ولكن يعني مريت بفترة شوية صعبة، mais الحمد لله. المهم احنا العام اللي فات ديتكم معايا لتونس، كانت يعني كان، ولكن هذه المرة لظروف ما قدرتش نخرج. Donc الحمد لله راني في بلادي، والحمد لله بلادنا فيها يعني بلايص ملاح. تفضلت اني نمشي في نهاري للبحر باش ديت ولادي ورحنا. قبل كنا حضرنا صوالحنا، donc نضت الصباح الفجر انا وبنتي ووجدنا هادو les baguettes، عفوا baguettes farcies. الا تبغوا نعطيكم الوصفة كتبوا لي في التعليقات نديرها لكم، ما كاش مشكل. donc جو يعني روعه روعه روعه، وقعدوا يعني ديناهم سخونين، درناهم صباح الفجر، ديناهم معانا، قعدوا حتى كاع النهار وحنا يعني وكثرنا كاع النهار باش الا نجوعوا نعاودوا ناكلوا منهم. donc هنايا كانوا تحضيرات نتاع الخرجه تاعنا اللي كانت وجهتها، دوك تعرفوا الوجهة وين. donc انا حضرتهم، بنتي هي اللي حضرتهم، وجدت la farce وكل شيء، ومن بعد طيبتهم، bien sûr طيبتهم. هنا يجو كي المطلوع، الخبز نتاع المطلوع ويكون farci، donc يجو كي les baguettes farcies، وتقدروا ديروهم خبيزات كيما تبغوا ديروهم، تبغوا ديروهم خبيزات، تبغوا ديروهم مدورين طوال كيما تبغوا. حنا درنا فضلنا انهم يكونوا هكا les baguettes farcies. donc دارتهم يعطيها الصحة، هي كملتهم وجاو بنان بنان بزاف، مع دارت فيهم les sauces، كثرت فيهم les sauces. وهنا باش يقعدوا حاميين دارت في ال papier cuisson عادة، ومن بعد emballيناهم بال papier aluminium. على بالكم بلي الالومنيوم ما راش صحي، donc حتى من درنا في ال papier cuisson عادة ودرناهم في une boîte وزدنا غطيناهم بال papier aluminium. وهنا bien sûr تحضيرات الفناجيل والكيسان اللي نشربوا فيهم les jus ولا limonade. ديت les jetables، مبغيتش ندي طباسه، ما نكذبش عليكم طباسه مثقل وكل شيء، donc ديت les jetables. نفضل ان في البحر jetable pratique على ال يعني الفخار ولا على la céramique ولا تدي بورسولين ولا لا، من الافضل تدي. ودينا les serviettes هادو كذلك jetables ولا serviettes normales، زيادة على les friandises هادو السقايط كيما يقول لك، les chips، les gaufrettes، les cookies، les madeleines. ولاد يبغوا les madeleines، يبغوا les cookies، هذه cool يبغوها، وهذه Dulcesol تاني ديتها لهم تاني بنان. وشرينا مكسرات قلنا نقصروا عليهم مور الفطور bien sûr. donc وزيادة على هذه كذلك les draps باش نديروهم مع ال parasol. انا ما نكريش، ما نكذبش عليكم، نبغي عندي خصوصية، نبغي نبعد نروح في بلاصة بعاد على هذيك الصخب تاع les parasols وكل شيء، واحد يكون مرتاح. ودوك نوريكم انا الوجهة وين نروح لها واللي يعني نرتاح لها، بصح شتا هو بشرط ما يكونش في ال week-end. انا ال week-end ضد اني نروح للبحر، لا الخميس لا الجمعة لا السبت، عندي الحد الاثنين ثلاثة ولا لا اربعة. donc هنا دينا هذا الطريق، هنا الطريق هذه لقيناها خاسرة، ماشي خاسرة، يعاودوا فيها، اللي هي طريق سيدي خطاب، يعني تخرج في طريق مستغانيم. وهنا دخلنا في l'autoroute نتاع مستغانيم، رانا رايحين الولاية، الوجهة هي ولاية مستغانيم. شوفوا صدقوني انا رحت تقريبا كاع les plages عندك، غير ما نكذبش عليكم سكيكدا اللي ما رحت لهاش. القاله شفت الشواطئ تاعها بصح ما قعدتش فيهم، ولكن شواطئ مستغانيم من اروع شواطئ انا يعجبوني. شفت نتاع الغرب كاع تقريبا كاع نعرفهم، الشرق شفت جيجل تاني ما عندناش ما نقولوا فيهم، les plages تاعها شابين، ولكن البعيد بالبعد كاين بجاية bien sûr تاني، ولكن بعيدة علينا حنايا. donc بحكم ان مستغانم هي اقرب ولاية سياحية، donc ارتئينا ان نروحوا لولاية مستغانم. donc هنايا رانا في الطريق. وكنت مريضه زعما ما كنتش مليحة. هنا كان المرض بدا فيا وانا ما كنتش جايبه خبر. الغدوه موراها يعني حتى رحت l'hôpital. donc هنايا رانا قريب دوك ندخلو. هنايا هاد l'autoroute تخرجك مباشرة في طريق البحر، يعني au lieu باش نفوتو على من جهة كاين اللي يعرفوا بوقيراط ومسيرات وماسرة، لا هذيك الطريق شوية طويلة. donc هنايا هذا هو طريق البحر. هنا تفوتوا على شواطئ سوناكتير، الصخره، شعيبيه، كاب ايفي، هادو هما اللي تفوتوا عليهم الفار على الفار. وحنا نفضلوا نروحوا لبلديه بن عبد الملك رمضان، و spécialement كنا نروحوا قبل، انا كنت نروح لكلوفيس، ولكن من نهار اللي رحت لويليس اللي اسمها المرسى، شاطئ المرسى اللي هو ويليس، ça y est فضلته. علاش؟ le calme، ما كاش الغاشي بزاف، ها هو قدامكم. ولكن للاسف لقينا البحر مهلك، لقيناه مهلك والسباحه تقريبا ممنوعة. تما انا جمعت عند الشط وحدي، ولادي ما بغاوش يدخلوا، بنتي دخلت غير شوية وخرجت ما بغاتش، الزوج غير شوية ما بغاش. donc انا ارتأيت اني غير نقعد تقريبا غير عند الشط parce que كان مهلك، يعني ما كانش نهار نتاع سباحة، ولكن كان الجو شباب، يعني كان ديك البرودة بعيد على المدينة تاعي انا اللي سخونة بزاف. donc هنايا قعدنا ريحنا، صدقوني ديت معايا حتى باش نرقد. donc وقيلنا جمعنا مور هذاك مور الفطور ما موريتلكمش، دينا بزاف صوالح، دينا البطاطا مفايضه، دينا الزيتون، دينا les fromages، دينا les pâtés، دينا بزاف صوالح، الفلفله، يعني كانت الماكلة variée وكلينا الحمد لله. donc هنايا هو البحر، donc قعدنا غير نشوفو، جمعنا طرحنا. وهنايا انا ولدي طلعنا، غادي نخليكم تستمتعوا بالمنظر. كاين عين ابراهيم، كاين سيوا، كاين عشعشه، ماشي كاين هيا وهي دور الجهة الاخرى تبقى شفتوا متفاهمين. ومن بعد اخيرا تقريبا قريب الغروب رجعنا للبيت تاعنا، وكان نهار شباب شباب بزاف. وقلنا نديرو كل يومين 3 ايام نروحو في نهارنا ونجو. يعني هاد السنة كان عندي يعني ظروف لاني ما قديتش نكومبي، وانا اصلا السنة ماش كاع في خاطري نكومبي، اللي عندي اسباب اخرى وعندي ثاني مشاريع اخرى. ولكن الحمد لله يا ربي بلادنا شابه، ولكن اللي قلها مش عارف، رانا شوية بعد على السياحة، ثقافة السياحة راها ناقصه شوية. donc انا يسنا فضلت اني نروح في نهاري ونجي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ونتلاقوا في فيديو اخر، وما تنسونيش ب j'aime، والسلام.